ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعزلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن अरदतु जजरा है ता के साथ मिला के पढ़ी जाएगी, दाल नहीं पढ़ी जाएगी इसमें। वइन अरदतु मुस्तिबदाल ज़ौजिम मकान ज़ौजिन व आतैतुम इहदाहुन्न क़िन्तारन फला तअख़ुज़ू मिन्हु शैआ अतअख़ुज़ूनहु बुहताना व इस्मम मुबीना। وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا